مساكم الله بالخير، شلونكم؟ شخباركم حبايب القلب؟ رجعنا لكم بحلقة جديدة. بهاي الحلقة يا محفوظين السلامة، واخيرا كملت الغرفة اللي يعني جاي نشتغل فيها. راح تشوفونا بهاي الحلقة شنو كملنا بالغرفة. طبعا بالحلقة السابقة مثل ما شفتوا انه صدنا 4 طيور. هذول ال4 طيور لحد الان هن موجودات. ما توقعت كمية التفاعل على الطيور اللي صدتن. اغلبية المتابعين قالوا حيدر بقيهم. بما انه انتم جاي اشوف اكو عدد كلش كبير يحبون الطيور، اذا وصل هذا الفيديو تمام، اذا وصل هذا الفيديو مثل ما شفتوا بالصورة المصغرة، يوصل هذا الفيديو 10,000 لايك، اعتبروا سويت برج كلش قوي وبيه طيور جديدة راح تصير. وين مكان البرج حيدر؟ تعالوا اشوفكم مكان البرج اللي راح يصير. احنا خلصنا من الغرفة، ما يقدر اصور لكم اياها، هسه راح تشوفوها بالفيديو. مكان البرج اللي راح يصير هنا. هاي الهوسة كلها تنشال، احنا بعد ما عندنا شغل هناك، كملت الشغل اللي عندي. شغلي الثاني اللي راح يصير هنا، تعرفون بي انا من اقول لكم حكايه اسويها مثل ما قلت لكم على ذيك الغرفه وكملتها. فهنا يصير مكان البرج. هاي الهوسة تنشال، نسوي لنا برج كلش كبير، على الاقل هنا ماكو سقيفه نقدر نطير الطيور براحتنا. فاذا وصل هذا الفيديو 10,000 لايك ابلش بسالفه الغرفه هنا، مو غرفه، برج كبير هنا نسوي ونجيب لنا وجبه كلش قويه مال الطيور. هاي الهوسه مالكم علاقه بها، كلها تنشال. بالنسبه اذا تقولوا له تشينكو راح يصير مثل هذا الممر بس اكبر حتى ناخذ راحتنا، لان هنا هذا تشينكو ما يصير ندوس عليه. فايش قررتوا؟ بقت يمكم، واذا تردون اكتبوا لنا بالتعليقات وحطوا لنا لايك لهذا الفيديو. عليكم الفيديو وان شاء الله مشاهده ممتعه. اللي قريب عليه يا ولد، اللي قريب عليه خليه يجيني. وهاي الخانات من يم له هديه. شوفون شلون راح اصور لكم الدنيا لين ما تشوفون. ارفع هاي هيك هم تبين عندكم، قرب لكم الكاميرا. اي بينت عندكم ان شاء الله فلاش يا ولد. هاي الخانات اشتغلت بيها، رجعوا بالفيديوهات السابقه شوفوا خانات كلش حلوه. بس انا من قمت ماره بالسمان فشمرتها هنا احسن ما شامرها. انا صار لي تقريبا بالسنه سنه ونص شامرها هنا. خانات فول اوتوماتيك، نظامها انه البيض يجي من هنا، يعني هيك صايره تبيض هناك تجي هنا البيضه مع كليات مشربيات اقتصاديه. اللي قريب عليه خليه يتواصل وياي ويجي ياخذها ببلاش، ما اريد من 4 دينار، بس لا تقصرون ويانا باللايك. هاي الخانات شوفون 3 خانات تاخذ سمان كلش هواي. حتى يجوز اذا تردون تخلون بيها مو بس سمان، عادي كتاكيت يصير بيها، مثلا سووها مثل الحاضن عاد تصير، عرفتوا؟ فاللي يريد خليه يتواصل وياي يجي ياخذها. انا اخوان الطلبات مستمره جاي اجهز بيها مال المتابعين. اكو بيهم حجزوا وياها قلوبات اللي هو هاي الاشعه الحمراء، وحجزوا من يمي دستة كاملة مال قلوبات همين. يعني جاي اجهز طلبات، وهاي ام ال50 بيضة، هاي ام ال100 بيضة، وذن هم جاي اشتغل بيهن. واكو بعد طلبات جاي اشتغل بيهن حتى اجهزن ذن ان شاء الله كلهن راح يطلعن سوا. والله يا ولد باكر راح تكون اخر لمسات بالمحمية الفوق. يعني شنو حيدار؟ يعني باكر راح تكمل المحمية بالكامل. اذا طولت عليكم وكل حلقة نكمل لنا شغلة، بس شو تسوي اخوان؟ يعني جاي اطلعها بشكل كلش حلو. المهم نظفت لكم هاي المحميه ونظفت الحوض، بس يراد له غسله معدله حتى ان شاء الله نرجع النظام مالته. بترتيب المحميه اخوان، المحميه كانت هوسه، بس جاي تلاحظون انه من يوم المطره لحد الان القاع رطبه، لان القاع شبعت مي. هاي المحميه صارت عباره عن بس مي، والقاع شبعت مي، فظلت الرطوبه بالقاع. شوفوها هاي كلها القاع رطبه. طيب جبت الطبلة، اريد اصعد فوق واشوف هاي الحمام الملكي الفوق شنو وضعيته. اخر مرة شفناه مفخسة. بس نقول بسم الله الرحمن الرحيم، نقرب لكم الكاميرا نشغل فلاش. بسم الله ما شاء الله. هذا واحد من الافراخ. واو سبحان الله، دائما الحمام ملكي ما اعرف ليش يطلع بس واحد زاقاته، والبيضة الثانية ما طالعة. تعالوا نشيكها. روح لي غدير، روح جوا نفحصها.
هي اكيد خربانة يعني، حتى ذاك عمره كبير فاكيد خربانة. انتم شنو وضعيتشن؟ والله ما شاء الله هاي حنينة ما شاء الله. ما ادري ايش وقت موعد تفقيسها هاي، اذا اكو طيور جديدة بيضت هم ما ندري، بس احنا ما نريد طيور تبيض عندنا يعني. احتمال اذا بيضا عندي جزء اكسر البيض ما ادري، لان باكر احتمال اكمل المحمية يعني. على الحلقة الجاية راح تشوفون يبدأ صعد بالحيوانات يعني. بالحلقة الجاية راح تشوفون نبدأ نصعدهم كلهن فوق. شوف هاي الطيور هناك كلها نازلة جاي تاكل. طبعا يا ولد البارحة اتصل بي احد المتابعين، هاي واحد من الجلوبات محترق لا طاف تحرك. اتصل بي احد المتابعين وجزاه الله خير، جاب لنا بيض. البيض اللي جابه اللي هو مال الكويت. طبعا هسه اشوفكم اياه. صوت كتكوت، صوت كتكوت جاي يفقس. يسمعون له لا؟ خاب جو هذا وقفولي. صوت كتكوت. هذا كتكوت ضخم بسم الله ما شاء الله. طبعا هذا عينه مسدودة هسه فتحتها بعض. هذا طبيعي، هذا كتكوت ضخم ما شاء الله. اخوان هسه نشيك ذن البيضات، وعلى مود اشوفكم البيض ندخل هاي الوجبه مال البيض اللي جاب لنا احد المتابعين اللي هو بيض الكويتي. طبعا يا محفوظين السلامه، بخصوص ذن الدجاجات اللي هنا اللي حكينا عليهم بالفيديو السابق، قلت لكم جاب لنا اياها احد المتابعين. استاذنت مني يا اخوان ذن انا ما احتاجن تمام، لان انا عندي وجبه ضامها فوق. هسه هم راح اشوفكم اياه اللي هو مال الدجاج الضخم. يعني صار عندي عدد كافي، فذن معروضات للبيع. هذا الديش طبعا الديش نقشته كلش حلوه، انا ما احتاج ديش، عندي ديش. وذن دجاجات اثنين يعني عمرهن كبير اكبر من اللي عندي فوق تمام. اللي يريدهن خلي يتواصل وياي، يتواصل على رقم مال الواتساب. دجاج كلش حلو جاي يشوفونه ما شاء الله، ماكو داعي. انتم شايفين امهاتن عندي فوق، وبعد يكبرن يصير حجمهن اكبر. هسه هذا ايش قد صغير وارتفاعه بقد الخانه، وبعد يصير اضخم من هذا الشيء. هسه اجيت اريد اشيك. هذا واحد من القناديل هنا شنو وضعيته؟ نقول بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله اسفين على الازعاج. تعالوا نشيكهم اذا ما شاء الله تبارك الرحمن. بسم الله ما شاء الله مفقسين ذولا زين. بعد احنا ايش عندنا والله يا زوج هذا الزوج مبيض. تعالوا نشوفهم بسم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. مثل ما شفتوا اخوان، بس تحجولي يا ولد احنا اذا كملنا المحمية باكر على هاي الطيور اللي جاي تنتج عندنا هنا، من راح نغير مكانها. اول شي راح شوي يتغير عليهن المكان، فعندي طيور هسه مفقسه، فشلون راح انقلهن ما ادري. والله بالنسبه لهذا الزوج يصعد من بيض عندي، هذا الزوج من بيض عندي يصعد، هذا الزوج عندي مبيض ما اقدر اصعدهن، عرفتوا؟ فان شاء الله نشوف بعدين. تعال اشوفكم الوجبه مالتنا مال الكتاكيت. بسم الله ما شاء الله اخوان. هاي الوجبه كلها معروضه للبيع، اللي يريده خليه يتواصل وياي تمام. شنو تتضمن هاي الوجبه حيدر؟ ما احتاج اخوان. تعال هنا اخوان. هاي الوجبه تتضمن كتاكيت عرب، كتاكيت ابو رقيبه، كتاكيت ضخم، هذا كتكوت نمبرجين اعتقد. بعد شنو اكو واحد من كتاكيت مال تهجين. هذا هذا تهجين، هذا ما راح ابيعه، هذا التهجين راح ابقى اذا اشوفه من يكبر ايش يطلع عنه، لان هذا انا مسوي تهجين. والكتكوت النمبرجين ما ابيعه، بس الباقيات كلهن اللي ابيع حتى ويا كتاكيت الضخم. يعني شنو حيدر؟ امهات رقيبه وعرب وضخم هذني. بالنسبه للتفاصيل اكثر تواصلوا على رقمي ونعطيكم التفاصيل مالتهم. ثاني كلهم معروضات للبيع، لان ما احتاجن عندي يعني. عندي ديك وجبه ثانيه الكويتيات بديك المحميه، وعندي امهات رقيبه وجبه محترمه هنا يا ولد، فذنيك ما احتاجين. عرفت شلون؟ يعني هسه هاي الوجبه اللي عندي امهات رقيبه باعوها، هاي ام رقيبه، هذيك ام رقيبه، وذني كلين كتاكيت كويتي. ف يعني وجبه كافيه ما احتاجن ذنيك. اللي يريدين خليه يتواصل وياي. كتاكيت ضخمه، امهات رقيبه، وبعد شنو قلنا؟ وعرب. طبعا تعالوا هاي طافيه هنا ظلمه صايره، خلي شغل الضوء حتى تشوفون. اخوان بالحلقه السابقه ما توقعت لقيت كميه ناس قالت لي
بق الطيور على مودكم ان شاء الله راح ابق الطيور. الطيور باقيه ما طيرتهن، انا قلت لكم على اساس اطيرهن بس انتوا قلتوا بقيهن. هذن الطيور باقيات، ومثل ما حكيت لكم بالمقدمه اخوان، اذا هذا الفيديو وصل 10,000 لايك اسوي برج واجيب بعد طيور غير ذني. بس فاول اديك الضخم هذا اخوان، هيك من يكبرن يصيرن هيك ضخامه واكبر بعد يصيرن. هذا بينها هاي الوجبه اللي عندي، قلت لكم يعني انا عندي وجبه ماكو داعي ابقى هذا نيك الجو. هذا واحد وهذا واحد، وعندي بعد كتاكيت اكو بين طالعات برا. عندهم بيضات، هاي بيضه باع البيضه مالتهم اخوان، جاي يطلبون من يمي يا ولد، تردون من يمي بيض مالتهم. بيض ما عندي حاليا ابيع من يمن، جاي كلها خليب الفقاسه باعوا. هاي بيضتين مالتهم، البيض اغلبيته جاي خليب الفقاسه. تعالوا نشيك بيضات. هاي الدجاجه الكاركه عندنا، خلينا نشوفها اذا كان شاد لو لا، لان بالحلقه السابقه احنا كركناها. مو احنا بالحلقه السابقه لو قبلها. تعالوا نشوف اذا راح يبين عندنا هسه لو لا. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي هنا كاركه شوفوها. نفحص اول بيضه، اول بيضه نشيكها. هاي شاده، هاي اول بيضه شاده، وهاي البيضه الثانيه، البيضه الثانيه شاده ما شاء الله. لو عندي تليفون ثاني كان صورت لكم بالتليفون الثاني واشوفكم الشد مالتهن. وهاي شاده ما شاء الله. وبعد هاي ما شاده، نعطيها بعد وقت اخوان عفوا. هسه احنا هيك بس جاي نشيك على السريع. وهاي شاده، وبيضة الفزن، بيضة الفزن بعدها من بينه يا ولد، لحد الان من بينه ما شاده. وذن البيضات، هاي البيضة شادات البيضات يا ولد، اغلبية البيض شاد. فخلي ارجع جواها. والله اخوان تدرون شغلة، شايفين هاي التكريكة اللي هي من ورا خشمك؟ هي هاي التكريكة يعني تركتها هيك من ورا خشمي، هاي شيء من لا تشاره، يعني ما عندي مكان لها. وهي رادت تكرك عندي، قلت لها تعال خلينا نسوي شيء شلون ما كان، خليت لها بيضات وهي قعدت. لو اريد مثلا اخليها بمكان ثاني واجيب لها نشاره وارتب مكانها، بس هي بعد قفلت هناك. قلت لها يلا قاعد هناك، خلينا كم بيضه جواها وش يطلع من يمها خلي عادي. انا ما احتاج افقس بيض جوا دجاجه، جاي يشوفون اغلبيه تفقيسي بالفقاسه، فحاليا ما احتاج الدجاجه هاي هيك خليتها جواها بيض على مودكم، على مود التصوير نشوفكم اياهن يعني لما يطلعن ويفترن ويا الدجاجات مالتها. بالنسبه لي انا ما اكركهن، يعني اغلبيه التفقيس عندي بالفقاسه، حتى الدجاج يبقى عندي مستمر، بالبياض يبقى بيض احسن ما كركه ويقطع عندي بيض. حياكم الله بالخير يا ولد. طبعا اخوان اليوم بلشنا نشتغل بالبورق. تعال اشوفكم الشغل اللي اشتغلناه، يعني بقى فد شي بسيط من الشغل هسه راح اشوفكم اياه. شوفوا النحل ما شاء الله. تعال اشوفكم الشغل اللي جاي نشتغله بالمحميه الفوق. يا ولد جاهزين تشوفون يعني اللمسة الأخيرة اللي سويناها بهاي الغرفة. أنا مطفي الضوء حتى أحكي لكم هاي اللمسة الأخيرة اللي صارت بهاي الغرفة. بعد كملت ما عندنا أي شيء بهاي الغرفة الحمد لله والشكر، كملناها يعني بعد تعب وشغل وصرف. يعني شفتوا ايش قد تعبنا بهاي الغرفة، لا عاد ايش قد راح اجيب بيها طيور قوية حتى ننتج بيها. فعلى هذا التعب حطوا لنا لايك. جاهزين تشوفوا اخوان؟ يلا نقول بسم الله. 1 2 3. الله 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 الله، بسم الله ما شاء الله. لاحظوا لي الجمالية اللي صارت بالغرفة. هذا الجو طبعا ينصبغ، هذا ينصبغ. سويت حملة على هاي المحمية اخوان، كانت وسخة لميت الوساخة مالتها كلها، نظفتها وغسلتها، صارت عندنا هسه مرتبة. هسه صارت الغرفة مرتبة. شنو رايكم؟ ها هذا كله كملته. بالنسبة اخوان راح يقول حيدر انت راح تخلي بيها طيور راح يتوسخ الحائط. عاد اخوان انا سويته للجمالية
وعندي بي بعد افكار، وعندي فكره هنا اريد اسوي، عندي اكثر من فكره. فمن سويته مثلا عود باكر عقب اذا احتاجين الغرفه بشغله ثانيه نقدر نصبغ الحائط ويرجع طبيعي مو فد مشكله. وهاي كملتها منه قلت على مود يعني من نصعد من الدرج فشي كلش حلو. هنا عندي شمعه راح ارجع اشدها لين شيلتها كانوا يشتغلون هنا. هسه شنو رايكم؟ طبعا هاي الشمعه الثانيه بعدنا ما رابطها بالدقمه، اراد اربط الواير مالتها. اذا تذكرون اخر مره اسسنا الواير فهمزين اسسناه كان هسه لازم نحفر وما ادري شنو. هسه احكوا لي يا ولد شنو رايكم بالترتيب بهاي المحميه؟ خلص اخوان بعد ما عندي شيء انا كملت بهاي المحميه. المرحله القادمه نصعد الحيوانات، المرحله القادمه بس واجهت مشكله هنا. المشكله اخوان اللي واجهتها هسه من جاي اريد اخلي الباب ما يصير لان صارت لبخ طبقه ثخينه ما يصير. قام هنا يراد اغير النرمادات، شوفوا طبقه ثخينه صارت، فلازم يعني نسوي هاي سالفه النرمادات. ان شاء الله راح يجي عمي اللي هو يحل لنا هاي السالفه مال الباب حتى يرجع طبيعي ينسد. ادق لي برده هنا وراح ادق لي برده هنا حتى خاف مثلا انه نخلي الفينيشات والطيور الجو هنا كلهن يبقى هنا طائرات بس اسوي لهن مجاثم حتى مكانات يوقفن بيها، مثلا هنا مشتم هنا مشتم هنا مشتم، يعني اكثر من مشتم راح اسوي. وهذا راح استغله بفكره بيوت، اسوي بيوت هنا اعلقها مثل ما اتفقنا. هنا راح اعلق خانات بس انا ما اريد اخرب الحائط من راح اعلق خانات، يعني ما اريد ازرف الحائط واخربه لان احنا صرفنا عليه. ايش راح تسوي حيدر بهاي الطريقه؟ راح اجيب خشبات اشد هنا خشبات وبالخشبات نعلق الخانات. حكم الله بالخير يا ولد. طبعا اخوان بديت يعني راح اشتغل بالمحميه الفوق على مود ان شاء الله نصعد الحيوانات فوق. بديت اطلع بالخشب اللي عندي حتى اشوف شنو النقصات اللي عندي ونجيبها. راح اصبغ الخشب حتى يصير جماليه احلى. بس قبل لا اصبغ الخشب خلي اشيك هذا الطرد واشوف شنو وضعيته. فوضين السلامة وضعية هذا الطرد. تعال احكي لكم على وضعية هذا الطرد. وضعيته اخوان هذا النحل شوفوا جاي يطب هسه، هذا مو النحل مال شوفوا جاي يصير قتال. شوفون القتال اللي جاي يصير هنا باعوا جاي يشوفون لو لا يا ولد. هذا القتال بين النحل اللي هنا. طبعا هذا النحل اللي جاي يجي جاي يسرق من هاي الخلية. هاي الخلية انتهت نهائيا. السبب الاول والرئيسي اللي هو خلى الخلية هيش تنتهي الزنابير. اجت فترة من الفترات شفتوا ايش قد كان يجي هنا زنابير دمرا هذا الطرد. جاي يشوفون لو لا. طبعا هذا مو النحل مالتين، هذا كان بيها عسل كلش هو يا اخوان. حاليا اللي جاي يشوفه طبعا هي الملكة ماكو همين. اللي جاي اشوفه النحل اللي موجود سارق العسل وال شو اسمه الحبوب لقاح اللي بالاطارات كلها ولا زال يعني جاي ياخذ من يمه. شوفوا يعني مفرغ لي الاطارات. شوفوا لي النحل اللي بداخلها كله مقتول باعوا. النحل اللي بداخله كله مقتول. فهسه هذا النحل اللي جاي يجي جاي يسرق من هاي الخلية. شوفوا هذا النحل اللي هنا ميت وهذا اللي هنا شوفوا يعني مخلصات لي الاطارات باع هاي هنا. حتى الشمع فاتحاته يعني كان بي شمع هذا. فايش راح تسوي بهاي الاجراءات حيدر؟ انا راح اادبهن تمام. والتأديبة اللي راح اسويها تعال اشوفكم ايش راح اسوي. التأديبة راح اسويها. هذا طرد بعد ما احتاجه اني. و هاي الاطارات راح اشيلها اضيفها بخلية واحدة من الخلايا اللي عندي. والنحل هذا اللي هن ما بيهن 20 وحدة خلي يروحن وين ما يدي يروحن خلي يروحن. هن اصلا مو هذا جاي يسرقن. شوفوا جاي يطب ويسرقن. انا مو النحل مال خليه. تعالوا ناخذ هاي هنا على مود نضيف الاطارات هنا. شوفوا بسم الله ما شاء الله. نضيف واحد هنا يعني حتى لو كل طرد العفو كل خليه نضيف فيها اطار. ها هي هذه بس هذا اطار هنا نضيفه. هلا اضيف اخوان اكمل وارجع لكم اثبت لكم انه كلام ايش قد صحيح. النحل جاي الشاجر بيناته يعني جاي يتقاتل. باعوا لي جاي يتقاتل بيناتهم. شوفوا باعوا. هاي باقي كم نحلة عود من النحلات القديمة عود على اساس جاي تدافع على هذا الطرد. بس ماكو فايدة يعني شنو الفايدة؟ حتى ملكة ماكو. اعتقد حتى الملكة انقتلت. هاي الملكة ما عندنا بيها حظ ما قاعد حظنا وياها. خليت واحد هنا ما خلت حظنا وبسببها انه خسرنا هذا الطرد. الحمد لله والشكر. ان شاء الله بالموسم نعوضها. تعالوا ناخذ نفتح العفو هاي الخلية الثانية على مود نضيف لها اطار. كل وحدة راح اضيف لها اطار لان هو بيه عسل وشوف شنو
حتى النحل اللي يبيه راح اضيفه وياهن، ماكو فد مشكله، عادي طبيعي. طبعا هذا الكان ضايفه قديم اني، اللي هو هاي تغذيه اخوان، هاي التغذيه يمر بها الفتره من الفترات النحل يحتاجها هاي التغذيه. فهسه انا حاليا صار تقريبا بالشهرين انا ما ضايف لهن، ولازم اجيبهن انا بس ما رايح للسوق. هذا بقى هو النحل مالته ضفته، هو النحل مالته هسه هن غصبا عليهن راح يتوالمن هسه، لان هو مو عدد نحل كبير. لو عدد نحل كبير اخوان كان شو اسوي اني؟ يعني مثلا انا هسه من رحت اجيب الاطارات ذنيك وكان بيهن عدد نحل كبير، كان من يمي المفروض من يمي كان اجيب مي ورد حتى اسويهن عطر واحد. طبعا النحل ايش قد قام يجي، واو قام يجي هواي نحل يسرق من يمها. فاحنا ليش هاي ينسرق كله من يمنا؟ ولا هو ايش بقى بيه؟ كله خلص لنا ما بقى بيه شي. شوفوا شو يتقاتلن بحكات لا ذني هنا كل الميتات. واو شلون جاي يتقاتلن حتى بداخل الخلية، جاي العفو الطرد جاي يتقاتلن. وعشان من شفقته هذا كان مليان اخوان، مليان عسل. بقى هنا كان شمع بيه الحمد لله والشكر. هنا عسل موجود، هذا بقى هذا عسل. تعال خلينا نجيب خاشوقه، بس النحل يسرق خلي احنا هم نسرق. هسه اجيب خاشوقه وناكل من يمه، لان هن ذنيك عدهن يعني ماكو داعي لو ناكل من هذا. شو تقولون؟ خل ناكل من هذا. بابا شلون جاي يسرقن، بابا ياخذن بهالعسل ويرجعن لي ورا. بابا النحل قام يجي، يلا يا ولد. ياها تضيف بعد بيها، نضيف واحد هنا وواحد هنا. لاحظ لي كمية النحل اللي قام يجي وقام يتقاتل بيناتهم. على النحلة وين وقفت. الاثنين ما راح اضيفهن، راح اضمه بالمجمدة. تعال شو نسوي ذني؟ هذن هسه صارن شرسات بشكل مو طبيعي. تعال هذا بعد ما احتاجه، خليه يروح النحل. شوفوا انا اريد النحل يروح، وهذا راح اشيل الطريد اخليه على صفحة لحد ما يروح هذا النحل كله. انا مو اول مرة اسوي هاي التجربة، بس نعيدها وياكم. تعالوا نشوف لنا طار. هذا طبعا راح اضمه بالمجمد يفيدني بالموسم. اذا عندي فد طرد او خلية ضعيفة اضيفه الهن. شو تسوي حيدر؟ ناكل من اياه. تعال ناكل من هذا، تعالوا ناكل من هذا. خلنا نثبت لكم الكاميرا هناك. يا محفوظين السلامة، نقول بسم الله الرحمن الرحيم. تشوفون العسل اللي موجود هنا؟ شوفوا لي بسم الله. لاحظ لي عزيزي المشاهد، لاحظ لي. الله واو علي ليش يجرى الخلاط. تعال صوركم، تعالوا باعولي العسل. باعولي هاي اللحظة شنو باعولي هاي اللقطة. شوفوا لي لاحظ لي عزيزي المشاهد، لاحظ لي. باوع وبالعافية. خصوص البيض اللي قلت لكم عليه جاب لنا اياه احد المتابعين اللي هو بيض الكويتي، خليته هنا. هذني خططت عليهن على مود افحصهن ان شاء الله، ورتبت وضعية الفقاسة. والله تعالوا نشيك اذا عندنا وجبة تفقيس، عندنا بيض جاي ينقر. هاي شنو؟ هاي جاي ينقر. عندنا وجبة جاي تنقر. هذا واحد، بس هذا اعتقد كامل. والله تعالوا بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا على الأغلب كامل. هذا كامل. هذا لو ما ملحق عليه اخوان كان ما داخل البيضة. شوفوا بس نخليه يطلع شوية من جسمه حتى هو يقدر يطلع. واو هذا يا ولد كامل. عندنا بيض جاي ينقر بعد، بس خلينا ننزل هاي البيضة على مود يفقس براحته. شوفوا حتى ما بقطرة دم. هذا يطلع هسه بعدين وحده. هاي بيضة جاي تنقر، احفظوهن وياي. هاي وحدة وهاي اثنين. هاي بيضتين، اذا خليه هنا حتى ارجع القلاب وانزلهن. هاي اثنين وهاي ثلاثة
تمام. واكو بعد بيض جاي ينقر ما ادري. اعتقد هسه هذا بدايته بدا يفقس. حاليا 3 بيضات. انا ما اخلي بس 3 بيضات يعني. انا ادخل وجبات فلازم هي وجبة كاملة تكون جاي تفقس. تمام اخوان خلينا نشيكهن وارجع لكم. جاي فقس يا ولد ذني نزلتهن. ما اعرف ان الباكر يبين عندنا بس هذا هسه احاول اساعد الكتكوت. هذا تشوفون عندنا هاي 1 2 3 تقريبا بال4 بيضات جاي تفقس. خلوها تفقس على راحتها. مثل ما حكينا على موضوع هاي الغرفة اخوان ان شاء الله بالحلقة الجاية راح يبلش. شوفون الخشب الجاي جاهز بيه. جاي جاهز طبعا جاي جاهز بالخشب. هذا الخشب كله راح افسخه حتى اشتغل نظام المجاثم ويعني سوالف مال المجاثم كلها. اذا اسوي مجاثم الطيور توقف عليها واذا اشتغل هنا فقط راح تصير الخانات. هنا خانات وهنا عندي فد فكره راح اسويها للفناجس وهنا عندي فد فكره. فعندي اكثر من فكره راح اسويها. راح تشوفون كل حلقه ايش راح نشتغل وايش راح نسوي. احنا بهاي الحلقه انجزنا موضوع الغرفه. حكي عدل حكي عدل. الشغل الباقي ان شاء الله على الحلقه الجايه. تعال نطفي هذا ونشيك الوضعيه ايش عندنا هنا. يا محفوظين السلامة، اريد اسوي التغيير جديد. شنو هو التغيير الجديد؟ يعني اريد ابيع من الحيوانات اللي عندي واجيب حيوانات جديدة. ليش حيدر جاي تريد تبيع من الحيوانات اللي عندك؟ لين يعني لازم فد شيء جديد نربيه على مودكم، على مود بالتصوير شيء جديد. لان يعني دائما نصورهم نفس الحيوانات، فبالي اريد اجيب حيوانات جديدة، حيوانات لاول مرة ندخل بهم تجربة تربية، يعني نشوف تربيتهم. فشنو اللي عندك حيدر للبيع؟ اللي عندي للبيع اخوان عندي هذا الديك التهجين. هذا الديك التهجين طبعا انا مهجنه وهواي ناس رادته من يمي ولاول مره عرضه للبيع. تمام. اريد ابيعه على مود يعني الحيوانات اللي عندي راح اعرضها لكم للبيع. اريد الم فلوس حتى بفلوسهن نجيب حيوانات جديده، حيوانات قويه لاول مره نربيها. غير الدجاج ما اعرف بعدنا ما مقرر، بس نشوف على الفلوس ايش قد تصير عندنا. عندي هذا الديك التهجين اخوان، ديك كلش حلو بس انا جاي اريد ابيعه بسبب انه على مود التصوير شيء جديد نربيه. تمام. هذا ديك التهجين معروض للبيع. شوفوا طلعت من يمه يعني عندي من يمه افاخ وعندي من ذني الدجاج الضخم. شوفوهن انا مبقي لي كم واحد من ذني الدجاج الضخم هم عندي للبيع. بالنسبه لسعر الدجاج الضخم سعر الزوج 50,000 كبار، يعني ما تحصلون بيك السعر. سعر الزوج 50,000. هاي الحيوانات اللي عندي حاليا اللي صورت لكم اياها يمكن البارحه والبارحه. هم ذني اللي عندي معروضات للبيع. حتى بذني الحيوانات اللي راح تشتروهن نشتري حيوانات جديده وحيوانات لاول مره احنا نربيها. رحت اشتريت صبغ. اريد اصبغ الحديد وعندي بعد وراي صديق بعد ورانا لازم نصبغ الخشب. شو تقولون هالحديد حتى يطلع شكله حلو. هذا اجيب الصبغ وعندي